عصير وفراشة ودي اخر المسرحية ودي اخر المسرحية والريحة احلى شوية. ابو حبيبي بيقول لي وليد السعداني وبيقول لي التفاحة اتحط مصر لو حتى العشرة ابو حبيبة بيسبح عليه. احلى ابو حبيبة وليد السعداني وليد السعداني والتفاحة خط والحلوة جاية راحة الحلوة جاية راحة السعداني والتفاحة بنقول حرامية على صحتك يا فراي على 1006 ملة على صحتك يا فراي على 1007 ملة على الناس في بلدنا على الناس في بلدنا بنقول حرامية على صحتك يا فراي المهرجان المنتظر انتظرونا قريبا صحتك يا فراي كل الدنيا حصل الناس في بلدنا الناس في بلدنا عند حلال السطاح وعدت على خير وعدت على خير عند حلال السطاح وعدت على خير على 1009 ملة على 2000 جنيه على صحة القدر على 2000 جنيه بيقول سمير السناتي بيقول علاء الحمسي بيقول علاء الحمسي عبد الحمد السناتي بيقول سعيد ابو اسلام على محمد صلاح على فيصل ابو عزة على 2000 جنيه على 2000 جنيه على 2000 جنيه لعبد محسن النجمة الفنانة زمانة لو سمحت تيجي معانا من اول الليل الناس بتقول لي زمانة وزمانة مصدرة الترشة يا عم محسن يا عم محسن بنقول عم قادر ابو احمد بنقول البكوات ان الحلوة جاية قلبي تهز كلها قال قالت لي كلمة انا ما قدرتش اقولها عارفين بتقول لي ايه الحلوة جاية راحة السعد موت وفرحة بنقول حرامية بنقول فيصل ابو عزة بنقول اتنين ونص وتعالى بص اتنين وخمس مية اتنين وخمس مية عباس في بلدنا على محمد علان على محمد علان عالناس في بلدنا بنقول العريض احنا بتاع العريض ما نحبش انت عريض بنقول البشمير بنقول البشمير على فرح شهر خمسة عمي مصر ابو عزة بنقول احنا دي العريض بنقول احنا دي العريض لحد زمانة بنقول احنا دي العريض احنا دي العريض بنقول على دي بنقول ابو حبيبة عبد ابراهيم سليم عبد ابراهيم سليم الامير محمد فرج الامير محمد فرج بيقول عايز بيتفرج انا كده كده كسبان انا كده كده خربانه يلا خربانه يلا رمضان ابو خاطر حبيب نجم مصر احلى اداره سامع فكري والله يا ابو كسام خطر هم بيحييك 12000 جنيه ولد الصاد الجبل اولاد الشرقيني ابو نسرين ابو نسرين لعيال الزعتره اولاد الشرقيني ابو نونس لجنوب امريكا مصر ولد الصاد الجبل الشرقيني بنقول خمسه خمسه الساد البدوي كده 500 صباحا 13/11 عم السعيد ابو حيط الشربيني بيقول سكرانك بنقول 16/11 صباحات ملاك وساعتك بنقول 16/12 صباحات ملياس يابا على لعبة سيري على لعبة سيري كده خمس سندات والله سلام واحد صباحاتنا للعب سيرية صباحاتنا للرحالة يا عم عادل يا مسالم على الشبورية